لدينا اليوم نموذج يحتوي على قائمة واحد وقائمة اثنين. قائمة واحد لديها بيانات متكررة. عندما نختار بند من هذه البيانات المكررة فإنها تظهر ناتج التكرار في القائمة اثنين. لنرى النموذج ولنطلع على القائمة. إنها تحتوي العمود الأول على رقم واحد هنا ورقم واحد هنا. فإذا تم اختيار البند الأول يجب أن يعرض جورج واحد وجورج 10 في هذه القائمة رقم 2. لنرى البرمجة كيف تتم. فإذا الآن تم عرض فقط المكرر لأنه جورج رقم واحد موجود مرتين. 5 يعرض نرى جورج 14 وجورج 5. كيف تمت هذه العلاقة؟ نلاحظ أن عند النقر يوجد برمجة. عند النقر تقول هذه البرمجة في بداية الأمر أننا نعرف كم سطر يحتوي هذا الجدول. في هذا المتغير نقول الشيت 1 الخلايا الأسطر العدد حتى الأعلى. فإذا يظهر لدينا عدد الأسطر التي تحتوي عليها الجدول. ثم المتغير ثم يقال لي الليست بوك الذي هو القائمة رقم 2 تنظيف يمسح البيانات. وهذا المتغير يأخذ القيمة التي تم تحديدها من القائمة الأولى. ثم تبدأ الحلقة وتقول بما أن الإكس تبدأ من رقم 2 لأن البيانات تبدأ من السطر الثاني. لذلك نحن تبدأ من رقم 2 حتى آخر سطر. والإف تقوم بفحص من الشيت 1 الخلية التي هي محددة بالأي 1 الأي 2 من أي 2 الأي 2 هل تساوي محتواتها المحدد؟ إذا كانت تساوي فإذا أضف هذا المحتوات الذي تساوي أضف المعلومات الموجودة في العمود B على نفس السطر إلى القائمة 2. أما إذا لا تحتوي فإذا تجاوز الحلقة. لنرى التنفيذ. عندما نطلب 1 فإذا هنا يقول لديكم 19 سطر وهنا يقول أن تم حذف المعلومات وثم يقول المتغير أنه يحتوي على رقم 1 ويتم الحلقة من 2 حتى 19. وبذلك تبدأ الإف. والآن تحقق شرط الإف أن الأي 1 يساوي الرقم 1 محتوات الموجودة في الأي 1 تساوي. فإذا سوف يتم الإضافة هذه المحتويات التي هي بالبي 1 اسمها جورج 1 يتم إضافتها إلى القائمة. فإذا تم إضافتها إلى القائمة انتهى الشرط الأول. تبدأ الحلقة باستعراض الشرط الثاني الذي هو السطر 3. فإذا أي 3 هل تحتوي؟ لا. فإذا تم التجاهل وهنا تم التجاهل إلى أن يتم قبول أو وجود التوافق بين الذي اخترناه وبين. نلاحظ أن التوافق أصبح بالسطر 11. نلاحظ أن السطر 11 أيضا له 1 وتحقق التوافق. يؤخذ ما هو موجود في السطر 11 الذي هو جورج 10 وتتم وتتابع الحلقة إلى أن ننتهي من البرمجة إلى أن تنتهي الرقم 19. الآن نحن في الرقم 15 إلى أن تنتهي الرقم 19
وفي طبيعة الحال انتهت البرمجة وحصلنا على ما هو مطلوب. برمجة جميلة جدا ومفيدة، تساعد المستخدم على معرفة البحث والتشابه والتكرار. أرجو أن تكون مفيدة لكم ولتقوي برامجكم. نلتقي غدا إن شاء الله.